السلام عليكم. هذا الجهاز هو ال Poco F7، هذا الجهاز اللي حقق ضجة بالسوق. شنو الاسباب اللي خلت هذا الجهاز يسوي ضجة بالسوق؟ بسبب السعر البسيط. سعر هذا الجهاز للذاكرة ال 256 جيجا بايت راح يكون 475 ألف دينار، والذاكرة ال 512 جيجا بايت راح تكون ب 540 ألف دينار. لكن هذا الجهاز اجى بمواصفات تختلف عن باقي الاجهزه. شنو السبب؟ راح يكون الجهاز بمعالج من شركة Snapdragon 8s من الجيل الرابع وب4 نانومتر. بلعبه البوبجي راح يشغل لك 120 frame. مو بس هاي، راح يكون هذا الجهاز بكاميرا مصحوبه بمستشعر من شركة سوني IMX 882. راح يكون هذا الجهاز مقاوم للماء والغبار وبمعيار IP 68. ومو بس هاي، راح يكون بشاشة من نوع AMOLED، وراح تكون البصمة داخل الشاشة. ومو بس هاي، راح يكون بميزه تختلف عن باقي الاجهزه، اللي هي بطارية الجهاز 6500 ملي امبير وبقدره شحن 90 واط. لا، مو بس هاي، هذا الجهاز يشحن باقي التليفونات بسرعة شحن 22.5 واط، يعني عن طريق هذا التليفون نقدر نستخدمه power bank. مو بس هاي، لا، بهواي مواصفات ما ذكرناهن، راح تلقون المواصفات كاملة بقناتنا على اليوتيوب. تحياتي لكم.